السلام عليكم متابعينا الاعزاء. وفرناكم ثلاث الوان من طباخ ست مشاعل، طباخ ماركة وايت اللي هو اللون الصاجي واللون الستيل واللون الاسود. اللون الاسود انعرض عندنا فيديو سابق وراح اخلي لكم صورته همات موجودة. طبعا طباخ full مواصفات، مروحة داخلية، double صينية، فرن واسع كلش، globe داخل الفرن، تقدرون تشغلون الفرن الفوق والجوا بنفس الوقت. طبعا القداحة وغيرها الشواية هم منتهي من عندها. طباخ ست مشاعل، ضمانه 10 سنوات، سعره 355 دولار، توصيل مجاني داخل بغداد. عنوان الكرادة خارج، مقابل أسواق الوردة، سنتر بغداد.